اهلا بيكم في حلقة جديدة وفي فيديو جديد وفي موضوع جديد. كلام كتير اتقال وضجة اتعملت على فيلم الغسالة، ويعني حبشتكنات حصلت كتير جدا على الفيلم ده. فبالتالي النهاردة الحلقة هتكون مناقشة لفيلم الغسالة. دخلتوا يا جماعة عشان الكلام اللي اتقال عليه وهنتكلم فيه النهاردة وعلى كل حاجة فيه. بس طبعا قبل ما ابدا في الحلقه عايزك تعمل لي لايك وشير وسبسكرايب للقناه، وتفعل جرس التنبيهات عشان يجيلك الحلقه اول باول، وتشترك على الانستجرام بيج وعلى الفيسبوك بيج. ومن غير ما اطول عليكم في الانترو، يلا نخش في الحلقه. Cheetah print dancing on the people, rolled up at the after joint, dancing on the people, people dancing on the people. I got people on the people, people dancing on the people, with the people on the people, smoking. الفيلم بتتلخص احداثه بشكل سريع، او يعني حول غسالة أو آلة متطورة بتقدر تسافر عبر الزمن. وكنت شفت في الفيلم برضه، مش عايز أحرق لكم، إن أحمد حاتم لما سافر للمستقبل وشاف نفسه هو كبير كان محمود حميدة، ولما شاف نفسه هو صغير ونفس الحكاية في هنا الزاهد لما شافت نفسها وهي كبيرة ولما شافت نفسها وهي صغيرة. وحاولوا وكان في الأول صراع مع بعض على الغسالة دي مين ياخدها، عشان كانت غسالة يعني كانت ناس كتير في الفيلم عايزاها. فده كده يعني دي اقدر لكم، دي كده احداث الفيلم اللي تقدروا تعرفوها يعني. الفيلم طبعا من بطولة محمود حميدة اللي كان عامل دور عمر هاشم الضبح وهو كبير، ومن بطولة أحمد حاتم اللي كان عامل دور عمر هاشم الضبع وهو شاب. وطبعا هنا الزاهد اللي كانت عاملة دور عايدة الكاشف ده، أو عايدة. ومحمد سلام اللي كان برضو كان بقى يعني في الاخر بقى ضدهم محمد سلام. واحمد فتحي اللي كان عامل دور السكيورتي عم سيد، والشخصيه دي حبيتها جدا في الفيلم، ضحكتني. وطاهر ابو ليلى اللي كان محمد سلام لما كبر. بصوا هو لخبطه كده، لازم تخشوا الفيلم عشان تفهموها بقى. وطبعا ظهور خاص للنجمه شيرين رضا اللي كانت عامله دور عايده لما كبرت. يعني ده كده ابطال العمل. وطبعا ضيوف شرف الفيلم كانوا محمود الليثي بتاع ارسنال، وبيومي فؤاد اللي كان عامل دور بابا عمر، وحسن ابو الروس زيزو يا جماعه ب100 وش فاكرينه اكيد كلنا، ومحمد ثروت وجيلان علاء وعلي الطيب. يعني ضيوف شرف جمال جدا، وكل واحد ادى دوره على اكمل وجه. والفيلم من تأليف عادل صليب ومن إخراج عصام عبد الحميد. وتاني يا جماعة، زي ما بنعمل كل حلقة هقول لكم بعض من الأعمال المهمة للمؤلف وللمخرج. هو عادل صليب يعني بصوا مالوش حاجة قوي، يعني هو اللي له مسلسل اسمه بنات الملاكمة. يعني مسلسل كده غريب أصلا، عمري ما سمعت عنه في حياتي، هو اللي ألفه تقريبا أو كده مش عارف يعني. مالوش حاجة قوي. أما بقى عصام عبد الحميد فعمل مسلسل أهو ده اللي صار، ومسلسل حلاوة الدنيا بتاع هند صبري وظافر العابدين، وشارك في إخراج فيلم مولانا وفيلم كلب بلدي. يعني هو ليه حاجات أكتر من كده، بس ما حبيتش برضو أدخلكم في تفاصيل قوي، يعني حبيت بس أجيب لكم الملخص والمهم. نيجي بقى عند رأيي في الفيلم. أنا في الأول كده وأنا داخل الفيلم قلت هل الفيلم ده هيبقى بنفس مستوى فيلم قصة حب؟ لقيت إن ده حاجة وده حاجة، بس الكيمستري ما بين احمد حاتم وهنا الزاهد واحده في الاتنين، فده حاجه كويسه ان هم قدروا يحافظوا على الكيمستري اللي ما بينهم في قصه حب ونقلوها لفيلم الغساله. فدي حاجه عجبتني جدا، والاتنين فعلا تحسهم طبيعيين جدا مع بعض ويعرفوا بعض من زمان، ويعني تحسهم مش اول ولا تاني عمل ليهم، تحسهم مثلا اشتغلوا مع بعض في 5 6 افلام قبل كده. فهما الاثنين عجبوني جدا. شخصية أحمد فتحي السكيورتي شخصية برضو تضحك جدا، السكيورتي المرتشي، وبرضو كان ليه قفشات أو إفيهات كده في النص مش عايز أقولها لكم برضو عشان ما أحرقلكوش الفيلم. وطبعا شخصية محمد سلام، أنا واحد شخصيا بعشق محمد سلام، بالنسبة لي ده الكوميديان الجامد جدا جدا جدا. فشخصية محمد سلام في الفيلم كانت حلوة قوي. كان برضو ليه كده شويه كلام في الاول كده، بس برضو مش عايز يا جماعه احرق لكم الفيلم. انا لو كنت هقول بس أنا مش عايز احرق لكم الفيلم. وطبعا شيرين رضا طبعا باطلالتها الجذابه في اخر الفيلم، يعني زي ما كلنا عارفين شيرين رضا واللي بتعمله. وطبعا محمود حميده بهيبته في الفيلم كده، ووقفته وصوته اصلا اللي يجيب لك ذعر في الفيلم. يعني هو محمود حميده برضو كان ليه كاريزما في الفيلم جامد. هو طبعا محمد ثروت ضيف شرف، احنا يعني
مش غريب علينا. وبيومي فؤاد ضيف شرف مش معقد خالص ولا غريب علينا ان احنا بنشوفه في كل حاجه دلوقتي، افلام رعب، اكشن، كوميدي، دراما، اي حاجه في الدنيا ممكن تشوف بيومي فؤاد طلع لك فيها. وطبعا انا شخصيا فرحت جدا لما شفت حسن ابو الروس طالع في كضيف شرف يعني، وبرضه عمل يعني الدقيقتين اللي طلعهم دول كانوا برضه حلوين جدا. ومين تاني طبعا، وعلي الطيب برضه في المشهد بتاع المستشفى ده. يا جماعه مش عايز احرق، انا مش عايز احرق، ما انا ممكن اقول كل ده وكل المشاهد دي، بس انا في ناس اكيد حابه تدخل الفيلم، فمش عايز يعني احرق لكم الاحداث. بس هو عامه فيلم حلو يعني، مع كل اللي انا قلته ده هو فيلم حلو، وفي افيهات كتير، وفي قفشات افلام كتير جدا، وفي كيمستري حلوه جدا بين احمد حاتم والطفل الصغير اللي كان معاه ده، اللي هو كان وهو صغير كان في كيمستري جامده جدا ما بينهم. ونفس الحكايه في هنا الزاهد والبنت الصغيره اللي هي كانت هي برضو، ولما بيقول لها حوار بيني وبين نفسي، وهي لما شافت البنت الصغيره قالت له انت مالك، حوار بيني وبين نفسي. كانت الجمله بتضحكني ان هو يعني انا بتكلم مع انا وانا صغير، فيعني موضوع مضحك جدا الصراحه. بس كده اكون قلت لك كل حاجه عن فيلم الغساله بطوله احمد حاتم وهنا الزاهد، واتمنى ان انا اكون حمستك انك تدخل الفيلم. وطبعا مش هقول لك انك تنسى لو عجبتك الحلقه تدوس لايك وشير وسبسكرايب للقناه، وتشترك على الانستجرام بيج وعلى الفيسبوك بيج، وتفعل جرس التنبيهات عشان يجيلك كل حاجه جديد اول باول. والسلام عليكم، واشوفكم الحلقه الجايه. Dancing on the people, rolled up at the after joint, dancing on the people, people dancing on the people.